السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال باربي سكواد. اليوم عندنا الفيديو الثانيه والتتمه ديال الفيديو اللي كانت قبل على لا نوتريسيون، اسرار التغذيه. اليوم غادي ندويو على كا براتيك ديال شي حد اللي باغي يزيد في لا ماس مسكولير او يزيد في الوزن ديالو اون باراليل مع التدريب ديالو في لا صال، وندويو دو مانيير ديتايي على جميع اللي خصو يدير في التغذيه ديالو. دونك خليكم معنا، عجبتكم لا فيديو ديروا ان لايك et abonnez-vous معنا et on commence dans un instant. Peace. اليوم عندنا لو كاد ديال واحد السيد سميتو احمد، السن ديالو 23 عام، الطول ديالو 178 والوزن ديالو 72 كيلو. احمد اكتشف ولا بغى انه يبدا يتريني في لاصال باش يزيد في الوزن ديالو ويزيد في الماس مسكولير، يحسن التركيبه ديال الجسم ديالو، يقاد الماكله ديالو. و خصنا هنا نوضو بانه ما عمرو ما ترينا في لاصال ولا ما عمرو ما دار ان اونطرينمون ديال ريزيستنس ترينين زعما تقول. دونك النيفو ديالو مبتدئ. طلعتو الوزن ديالو مقارنه مع الطول ديالو واخا غادي يبان لكم زعما نورمال بوغ شي حد انسان عادي، ولكن فلا جينا نحطو في الكونتكست ديال التدريب ديال الميسكولاسيون ولا التدريب ديال تقول اون جينيرال، فهو مازال شويه ضعيف. اي دونك غادي نشوفو ديال لا ديال ديالو كيفاش كانت قبل، الحميه ديالو الغذائيه وكيفاش نكلو ياميليوريها باش انه يعاون في الربح العضلي والزياده في لا ماس مسكولير. دونك هادشي اللي غادي ندوي عليه اليوم. هنا عندنا واحد الطابلو تيبين لينا شنو كانت الحميه الغذائيه قبل ديال احمد وشنو هما التغيرات اللي غادي نديرو عليها باش نحصلوا على النتائج اللي بغينا. دونك الحميه الغذائيه ديال احمد كانت تدور تقريبا حوالي 2000 كيلو كالوري في النهار، وهاد الحميه هذه ما كافياش باش انه يخلق صاعد في السعرات الحراريه اللي غادي تمكنه باش انه يبدا يزيد في العضلات ديالو ويزيد في الوزن ديالو. لذلك حنا غادي نديرو واحد التغيرات على هاد الحميه البدائيه ونشوفوا شنو هما النتائج اللي غادي يعطيو. هنا في الطابلو عندنا تقريبا 2000 كيلو كالوري اللي كانت قبل في الحميه ديالو، مقسمه تقريبا حوالي 150 غرام ديال البروتينات، 200 غرام ديال الكربوهيدرات و65 غرام ديال الدهنيات في اليوم. وهنايا تقريبا البادي فات ديالو ولا نسبه الدهون في الجسم ديالو عنده 15%. هذه هي التركيبات ديال الماكروز ديالو واللي غادي نديرو عليها، ندخلوا عليها ما يسمى بالكوماد اولا 1 غرام اوف ميلك ا داي، معناتها 3.8 لتر ديال الحليب كامل اللي غادي يشربوا كل نهار. هذه هي دونك اللي غادي نخلقوا بها فائض في السعرات الحراريه وغادي تمكنوا باش انه يبدا يدير ربح عضلي بالاضافه للتمرين ولا التدريب اللي غادي يدير في لاصال. الاشاره هنايا التدريب ديالو غادي يكون ديال مبتدئ 3 ايام في السمانه، وغادي تكون كومبوزي برينسيبالمون بالتمارين المركبه بحال السكوات، ديد ليفت، البنش بريس والاوفر هيد بريس اللي عندنا توتوريالز ديالهم في لاشين. وهادو دي سيري تقال هما اللي غادي يمكنوا انه يدير ربح عضلي اون باراليل مع هاد لا ديت ديالو اللي غادي تكون ريش اون كالوري. دونك رجعوا للكوماد ديالنا. الكوماد غادي تبين لكم شي شكل، ولكن الا كتبتوها في يوتيوب غادي يخرجوا لكم بزاف ديال النتائج ويبين لكم الناس اللي حصلوا على ربح عضلي مهم عن طريق الطريقات ديال الكوماد. للتذكير فهي 3.8 لتر ديال الحليب كامل، الدهون ديالو كل يوم تشربها. يشرب اللي غادي يبدا يشرب السي احمد ديالنا. دونك ملي غادي نزيدو الكوماد الحميه ديالو العاديه اللي فيها تقريبا 2000 كيلو كالوري في النهار، غادي ندوزو تقريبا 4400 كيلو كالوري في النهار اللي غادي يداوم عليها لمده شهرين. فبالنسبه للديتاي ديال هاد الكوماد فيها 128 غرام ديال البروتينات، 192 غرام ديال الكربوهيدرات و128 غرام ديال الدهنيات اللي غادي نزيدو على الحميه العاديه. وفي التوتال غادي يولي عندنا 280 غرام ديال البروتينات، 400 غرام ديال الكربوهيدرات و190 غرام ديال الدهنيات. دونك بالاضافه للكوماد اللي غادي يبدا يشربوه كل نهار، فالوجبات ديالو الغذائيه غادي تكون موزعه 3 الوجبات، خاصها تكون وجبات متوازنه وكامله فيها سورس ديال البروتين وسورس ديال الفات والكربوهيدرات. كل وجبه تقريبا يكون عنده 40 غرام ديال البروتين، 50 غرام ديال الكربوهيدرات اللي يكونوا غنيين بالالياف وفيهم خضر وفواكه،
والفات يقدر تكون سورس ديال الفات بحال البينات باتر او زبده الفستق 2 معالق كبار في النهار مزيانين حتى هما. هاد الموديل اللي درنا هنا ديال احمد اللي غادي نكونوا باش انه يزيد في الوزن ديالو هو مناسب بالنسبه للمبتدئين. فهنا غادي نبروفيتيو من هذه الفتره ديال انه مازال مبتدئ، غادي يزيد يمكن يزيد في الوزن بوتيره قويه، ويزيد في الحموله ديالو غادي تكون في لاصال حتى هي بوتيره اقوى. وهادشي اللي غادي يمكننا انه يكون ربح فعال ديال العضلات في هذه الفتره ديال المبتدئ تقريبا تتكون مده شهرين. وهنايا خاصنا نطرقوا واحد النقطه مهمه، وهي انه زياده على انه غادي يكون ربح عضلي، فهنا ضروري ما غادي يكون زياده وسي في النسبه ديال الدهون في الجسم ديال احمد. الا بغينا نزيدو يكون عندنا ربح عضلي راه ضروري غادي يكون معاه ربح في النسبه ديال الدهون، وهادشي حاجه طبيعيه وغادي نعالجوه من بعد فاش غادي يدوز احمد في النسبه ديال ما يبقاش مبتدئ ويولي نيفو انترميديير في التدريب ديالو، وتا النيوتريسيون غادي نقادوها من بعد. بطبيعه الحال ملي غادي تولي هاد الحميه تتادي لان في نسبه الدهون زايد على لو كان ميسكولير اللي باغيين حنايا، غادي نبدلوها وغادي نحبسوا الكوماد وغادي نرجعوا الغذاء، حميه غذائيه دقيقه غادي نتبعوا فيها الكالوريز كل يوم. دابا بعد مرور شهرين من هاد الحميه هذه اللي فيها برينسيبالمون الكوماد وثلاث الوجبات في اليوم، احمد تقريبا وصل الوزن ديالو 82 كيلوغرام، وحتى في لاصال لي زيكزارسيس اللي تيدير بحال السكوات والبنش بريس والديدليفت زاد في الوزن ديالهم ولا اقوى. دونك باش نتابعوا هاد الوتيره هذه ديال يزيد في الوزن في لاصال ويبقى ديما عندنا تقدم وفعاليه في لاصال، خاصنا نقادو الحميه الغذائيه. هنا غادي نحبسوا الكوماد. بطبيعه الحال احمد غادي يطلع ليه في الراس ديك 3 اطرو ولا 4 اطرو ديال الحليب في النهار، وغادي يكون بطبيعه الحال مع الوزن اللي تزاد ليه غادي يكون زاد البادي فات، تقريبا غادي يكون اوتور دو 20% اللي كان قبل 15%. هذه حاجه طبيعيه كيف ما قلنا، وضروري ما غادي يمر منها الواحد. لذلك من بعد غادي نقادو لي كالوري ديالو وغادي نحيدو الكوماد وغادي نبداو ناخذوا لي كالوري من الوجبات اللي غادي يبدا ياخذ في اليوم، اللي غادي تكون موزعه على هاد لي ماكروز اللي غادي نعطيكم دابا. فغادي نقادو البروتين 220 غرام، الكربوهيدرات 500 غرام، والدهنيات 100 غرام، اللي غيعطينا تقريبا ان توتال ديال 3800 كيلو كالوري على عكس 4400 اللي كانت قبل. وهاد النيفو هذا غادي نبداو نقادو الكربوهيدرات والدهنيات كل اسبوع على حسب الوتيره ديال التقدم في الوزن ديال احمد. فهنا غادي يبدا يتبع الاكل ديالو، يستعمل ماي فيتنس بار، يدخل الاكل ديالو كل نهار ويشوف واش غادي يوصل لهاد 3900 كيلو كالوري مع هاد التوزيع ديال الماكروز. بطبيعه الحال ما غاديش يوصل لهم من مانيير بريسيز، ولكن تنبداو له غير واحد زائد 5 غرام ولا ناقص 5 غرام في كل ماكرو. من هاد ابارتي من هاد الوقيته غادي نبداو نتحكموا مزيان في لي كالوري باش ما نبقاش تكون عندنا هنايا نزيدو في الوزن، ولكن نتحكموا او ميم طون في البادي فات ديالهم، ونحاولوا نقصوا من هذاك لو كان ديال الفات اللي غادي يبدا يكون مع لو كان ميسكولير ديالو. دونك هنا غادي نحلوا واحد البارونتيز باش نشرحوا على ان هاد التوزيع ديال الماكرو نيوترينس اللي غادي يبدا يتبع احمد يمكن له اون جينيرال يحصل عليه طريقه ديال IIFYM اللي هي معناتها if it fits your macros، معناتها يمكن له ياكل هذاك الشيء اللي بغا، ولكن ما حدو غادي يوصل لهاد الارقام ديال الماكروز فهو مزيان. بطبيعه الحال هادشي ما تيقولش على انه خاصو يقدر ياكل اي جانك فود اللي بغا، بيتزا، يشرب المناضه كيف ما بغا اكسيتيرا. خاصنا تبقى ديما الحميه الغذائيه اكيليبري متوازنه. داكشي علاش تنقولوا if it fits your macros تنزيدوا عليها غذيه تكون غنيه بالالياف، وتنزيدوا عليها اوسي الغذيه اللي غادي يستعمل خاصها تكون احاديه المكونات، ما تكونش بحال دابا الا جا يشري بحال دابا الفرماج ويشري البيض ويصايب اومليت بالفرماج، فهذا غادي تكون احاديه المكونات، ماشي بحال شرا في السوبر مارشي شي طبق ديجا واجد. فحنا هنا ما تنضبطوش مزيان المكونات وديال هذا الغذاء ولا كونسيكونس على لي كالوري اللي غادي يكون خاصو يوصل لهم في اليوم. لاحظت واحد الحاجه هنايا، فالنسبه ديال
الكربوهيدرات في التغذيه ديال احمد طالعه بزاف، على عكس الدهنيات اللي ناقصين والبروتينات اللي تيبقاو ديما ستابل. فهنايا تنحتاجو على ان الكربوهيدرات يكونوا طالعين باش يكونوا تيشكلوا طاقه للتدريب ديالو، وتيمكن انه يتعافى من التدريب بطريقه فعاله. و ان طون هاد الكربوهيدرات تيمكنوا يكون استيعاب ديال البروتينات من الجسم ديالنا بطريقه احسن. فهاداك الشيء علاش من الافضل تكون التوزيع ديال الماكروز يكون بلوس اورينتي فيغ دي كاربس اللي يكونوا طالعين، ومن بعد يكون عندنا مارج دو مانوفر باش اننا نتحكموا في الكاربس، حقاش نقدروا نقصوا منهم ونزيدوا منهم، على عكس لا جينا نتحكموا في البروتينات ولا الدهنيات. كيف ما قلنا قبل، من الاحسن ان الماكروز يكونوا مقسمين على الوجبات اللي غادي ياخذ الواحد في النهار بطريقه متوازنه وايكيليبري ومتساويه. الحاجه الوحيده اللي غادي تبدل هي ان النهار اللي غادي يكون عنده فيه احمد لونطرينمون خاصو يكون الوجبه اللي غتكون قبل ومن بعد التدريب وتكون طالعه في الكاربس وتكون ناقصه في الفات. الكاربس هنا تيكونوا ساهلين في الهضم بارابور الفات، ودونك ملي تنعطيهم اولويه في الاطباق اللي تيكونوا دارين بالتدريب ديالنا. دونك احمد غنعطيوه هاد التركيبه هادي غادي يبدا يتبعها مورا الكومات ديالو، وغادي نبداو نديرو عليها تعديلات كل اسبوع، نشوفوا كي غادي يستجيب هاد التركيبه ديال الماكروز اللي غادي يبدا يتبع. من هنايا فمهم بزاف باش ان الواحد يقيد الماكروز ديالو، يقيد الاغذيه اللي تياخذ باش يكون عنده تتبع في هاد الاغذيه هادو، ويشوف واش يستجيب ليها مزيان ولا لا، ومع ليها نقدروا نديروا تغيرات. نعطيو باغ اكزومبل هنا واحد المثال. فلا تقريبا نقولوا في هاد الفتره هادي احمد الوزن ديالو كان 82 كيلوغرام، بدا تيطبق هاد التركيبه ديال الماكروز، ومورا اسبوع الوزن ديالو نقص تقريبا بنص كيلو. فهنا غادي نديرو واحد التغيير على هاد الماكروز، نقدروا نزيدو 20 غرام في الكربوهيدرات ونزيدو 10 غرام في الفات، ونشوفوا واش الاسبوع الجاي غادي يكون عندنا زياده في الوزن ولا لا. حقاش حنا الوزن لوبجيكتيف ديالنا هو نكملوا في هذا لو غام ميسكولير وهاد الزياده في الوزن اللي غادي فيها احمد، باش اونفان تكونت يقدر يوصل لواحد الوزن تقريبا اللي هو 93 كيلو، اللي غادي يكون مناسب مع الطول ديالو والهدف ديالو باش انه يكون عنده جسم اكبر ومكون برينسيبالمون من العضلات. دونك قلنا نزيدو 20 غرام في الكربوهيدرات و10 غرام في الفات، ولا الجسم ديالو استجاب لهاد الزياده مورا اسبوع باغ اكزومبل زاد الكيلوغرام واحد، نكملوا في هاد الوتيره هادي حتى ما تبقاش عندنا عاوتاني نتيجه من هاد الزياده اللي درنا قبل، ونشوفوا عاوتاني الا زدنا 20 غرام اخرى وزدنا 10 غرام في الفات و20 غرام في الكربوهيدرات واش غادي يستجيب ليها ويكمل في هاد الزياده في الوزن اللي بغينا. وما حدناش نزيدوا في الكربوهيدرات والدهنيات. هنا تنبغيو البروتينات يبقاو تقريبا تيكونستيتيو تقريبا بين 25 حتى 35% من لي سورس ديال لي كالوري اللي غادي يكون عنده في النهار كامل. دونك كيف ما شفتوا تنتحكموا في لي غرام ديال الكاربس والدهنيات، وتنخليو هما اللي غادي يديروا نتائج على التوتال كالوري ديال احمد، وماشي تنجيو ونديروا تغير على توتال كالوري في دقه واحده وهو اللي غادي ينتج عنده نتائج على الماكروز. دونك من الاحسن يكون التغير جاي من الكربوهيدرات ومن الدهنيات، وهما اللي غادي يعطيو تغير في الصوره ديال ولا المجموع ديال الكالوري ديال احمد. دونك احمد غادي يتبع هاد الوتيره هذه ديال من اسبوع لاسبوع حتى يكمل الشهر الثالث ديالو في هاد التغير ديال الحميه الغذائيه. وهنا نورمالمون غادي يكون وصل الوزن ديالو تقريبا 85 كيلوغرام، وغادي نكونوا تحكمنا في البادي فات ديالو غادي يكون اقل من 20% الا كان طبق هادشي كما يلزم على ذلك. دونك الهدف ديالنا هو انه يكمل في هاد الوتيره هذه باش انه يوصل الهدف ديال تقريبا 93 كيلو 95 كيلو، ويكون البادي فات ديالو بين 12% و 15%. دونك فوالا هذا كان مثال ديال احمد بيرسوناج فيكتيف اللي درنا عليه تدقيق ديال لي كالوري ولي ماكروز باش نشوفوا باش يكون عندكم فكره نتوما على كيفاش ممكن لكم تطبقوا هادشي في الحميه الغذائيه ديالكم. وهادشي بيان سور جاي تتم الفيديو اللي كانت قبل على المعلومات جينيرال على التغذيه ولا نوتريسيون. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي يكون كا بحال تقريبا ديال الشخص اللي باغي ينقص في الوزن
ديالو او ميم طون يزيد في لا ماس مسكولير. اي دونك غادي نديكورتيكيو التغذيه ديالو بحال هذا الستيل هذا. الا عجبتكم الفيديو ديروا ان لايك اي ابونيو معنا في لاشين. اي الا كان عندكم دي كيسيون خليهم لينا كومونتير غادي نجاوبوا عليهم. اي ان شاء الله نتلاقاو في لا بروشين فيديو. تشاو.